شوف السمش وين خيتك. والله يا ربي الله، راه 9 تاع الصباح مسكات اليوم سكرنا الويكاند. قولوا لي تصور غير الويكاند، انا نصور غير الويكاند كي نكون ماشي خدامه وكالم وليداتي في الدار، نصور الويكاند هكا ندير لهم ان بتي غوبا. نوض الصباح كملت صويحاتي. هيا غادي ندير فطير كيما وعدتكم، قلت لكم غادي ندير طابينومبور. هو كيقولوا له ها هو انا نغسل فيه زعما كومونسيت نغسل فيه. هذا السمشه طابينومبور هو بطاطا خوديه، حنا نقولوا لها بطاطا خوديه في دارنا، حنا في فرنسا هنا يقولوا لها طابينومبور. ونموت عليه في المشتا هو وشغل ما نسكن طيبهم دائما. هيا راني كومونسيت نغسل فيه. ابري جو دي باتيان جو في بريباري ندير فطوري معاكم. هيا ونشارك معاكم مون غوبا. هيا راني كومونسيت بصح تا كومونسيت عاد قلت تيان جو فيلمي. هيا انا درت اللحم، درت القزبر طحنته مع البصله، درت شويه تومه معاه والقرفه والحرور والملح سكنجبير كركم ودي زيبيس تاع طاجين تاع اللحم محمر. دي زيبيس نشريهم مخلطين عند الوجه. ايا وش درت شويه زيت ما كثرش. نزيد شويه سمن باسكو هذا السمن شي من كارفور، شويه صوص طماط، الماء، الزيتون طيبته باش ما تجينش لا فيديو طويله بزاف. طيبته في الماء. وهنايا وجدت الكفته. فوالا on va commencer notre repas. voilà بسم الله على بركه الله. فوالا ندير اللحم تاعي طيب. ها نهود بالي شويه لي فولي السمش كم ساعه. والله نهار شباب اليوم. هيا نخلي النار تحمى. هاني درت 2 مغسو تاع اللحم، البصله، القزبر، هادوك لي زيبيس لي كاع نقدر نديروهم، البصله والحرور، شويه قرفه وعود تاع قرفه. ها هو عود تاع قرفه، سكنجبير، ملح، نزيد شويه سمن، نزيد شويه سمن. اللحم شفت البارح شفت شويه اللحم ما كاش باقيلي. هذا الصبر كيطغالي حط فيه ساهله ماشي حاجه. فوالا الي 9h انا 9h نط بكري. وي عجنت الخبز حتى من بعد تفكرت قلت غادي ندير الفطور تاعي لي طوبينومبور. الخبز عجنته نورمال غير في البيتران، فرينه، ملح، شويه حليب، شويه سكر او ديبي، بعد زدت الملح على فان وعجنته خليته يطلع. دوك نديرها دي بولات ونديرها يطيب ونديرها في الفور. هنايا مرقتي سي بون غتقلت باش ما تنحرقليش فوالا. ندير مرقه طيب نديرها هنايا في اللحم. شحال ندير بالك؟ وين ندير 20 مينوت باسكو هنا اللحم يا خياتي اللحم تاع فرنسا في الساعه يطيب. الكفته راني وجدتها كيما قلت لكم، كيما اللي درت في اللحم درت في الكفته. نديرها دي بولات
وكي نرمي البطاطا نرمي معاها لي بوله تاع الكفته باسكو في الساعه طيب. والزيتون شللته مليح من الملوحيه نتاعه وطيبته في الماء، وراس الثوم وشويه كيقولوا له رند لوريي لوريي une gousse d'ail. ايا وجي في بلونشيغ ان بو دون لو بور انلفي هذيك على ميرتيوم تاع لو سيل. فوالا اي بي وجدته هكا قلعته عليا من طريق. طيبت البيض، باقي لي غير السلطه نغسلها. ايوا الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. بكري كنت نكرطها صحيح، جداتي الله يرحمها ويوسع عليها قالت لي انت البطاطا خذيها كي تنقيها، قلت لها انا نكرطها، قالت لي ما تكرطيهاش، انا هذه مخليتها غير البطاطا خذيه ودرتها في بواط، ما ندير بها حتى حاجه واحده اخرى. هذه المحكه هذه فوالا، هذه المحكه مخليتها غير البطاطا خذيه. ايش ندير هاك. Regarde, c'est une idée, hein. C'est des astuces, hein. ما تاكلكش البطاطا تقعد انتاكت، باسكو كي قعدت نكرطها النص يروح النص نقيسه. فوالا باغ كونطخ على خصنا نشلوهم مليح. اغاردي ها غير بالمحكه هذه. دادا الله يرحمها ويوسع عليها، دادا الله يرحمك يا دادا، كانت معلمتنا شحال من حاجه. تقول لي ها كي تنقي البطاطا خذيه لي طوبينون بوط نقيهم بالهاد، ومخليتها سبيسيال غير ليها كي نكمل بها نعاود ندسها باش ما نخلطش بها. نكمل كاع هادو، ندير غير هادو. انا شريت بزاف هادو، نقيتهم باش ما يجينيش الفيديو طويل، كنت ديجا نقيتهم بهاد الحكه. واحد يفوغ اتونسيون تكون شي هايا سلك صغير ولا منها، خص واحد يشللها مليح. نعاودها كنشوفها مليح لا ما فيها والو، نعاود نردها في الماء. ريحه الماكله عندكم بلعت لي بولي على خاطر السمش. ها هو كي كوطرها طيب، راني درت لها المينوتري، درت لها 25 مينوت راها طيب. نشعل لا اوت على خاطر لي زودار هذا تاع البصل الحرور والملح حطيتهم هنايا. كي كوطرها طيب، اللحم راه واجد، الكفته راه واجده. دوك الكفته نديرها دي بولات نوجدها معاكم. اي بي فوالا راها شحال؟ راها 9 وربع دابك، لا 9 و5 دقائق. تنقص فوالا، تنقص باسكو يا با بوكو دو فابور، ما كاش بزاف لا فابور تنقص. غادي ندير نقطع لي طوبينومبور تاعي تشوفوا، نخليهم في الماء كاش حاجه ولا تخرج. ها ما كان والو، اني غسلتها مليح نقي نقطعهم ونديرهم هنايا يقطروا. ايا وندير هاد وندير فوري نوار تو سويت فيت في. غادي ندير معاك اختي لا فوري نوار. جو في كومونسي دابور باش ندير كيقولوا له لا كريم شانتي. لو بول كنت دايرتها في الفريجيدير في دون الفريغو بيه هادي تاعه لو فوي. هذه لا كريم شانتي نشيل من هذه ما عند لو ترك، الله غالب كنروحوا للبلاد نجيبوا من البلاد نعمروا، مي بور لو مومون نشير من هذه. غادي ندير فيها 2 ساشي اون تو صافي 150 غرام. انا غادي نديرهم لي دو باسكو بالك نسحقها جبت غا نقاطو في الليل، نقاطو سك نسحق فيه لا كريم شانتي. لا بقات لي لا ما بقاتش معليش.
انا ندير 2 ساشي 150 كريم شانتيي، نزيد معاه 200 مليلتر تاع حليب بارد، حليب تاني درته في الفريجيدير برد. فوالا غادي نديرها تبرد et après je prépare ما عندي الا نغسلها نسحقها. je prépare ma génoise. انا ندير كيما هكا دائما، هذه كمسا عندها الوقت تبرد باسكو لا جينواز دير هكا طيب وما نكون وجدتها. راه البرد دوك لا جينواز في ساعه تبرد. ما كريم شانتيي الي بريت نبلع عليها بك البانز. البيضاني غسلته، وحده زوج ثلاثة، ندير 5 بيضات، 4 5، ندير 5 بيضات، une pincée de sel، خليها تخلط، نزيد سكر، نزيد السكر tout doucement 150 grammes. Un peu de extrait de vanille. Voilà, ايوا صاي. انا ندير لها هكا chocolat noir, hein, 62% de cacao. هذا chocolat noir spécial pâtisserie. Voilà. هذا عندي هنا. أنا نشري من هذا chocolat noir spécial pâtisserie. ندير هاي كوش فين. هذه بلاك عندي تاع زاج، ما عنديش انا المغرب، اللي عندها المغرب يدير في المغرب. هذه غادي نخرجها شويه هي باغا تبرد. فوالا ها جايه موسو. ها كاكاو مر هذا ما فيش الحس السكر. Après نزيد la farine 150 grammes. Allez, الفور تاعي راه يطيب. وجدت un moule changer un peu. درت هذا هاهي كيسموها الشوكولا تاعي نشفت. كنت خفت بس
تسكرها كما فوالا. نديرها كيما هاك. فوالا هكا كيما هكا اللي فيه، ها كيما هكا. ونديرها هنايا باسكو سي جو لا غاب الاخرى رابيتها تاع البارح تجيني هاك، تجيني كي الغبره، وانا ما نبغيهاش كيما هاك. ها هو كاطوي راه يطيب، ها 370 درجه. ها هو راه يطلع. ولي فاغ انكور اجوردي نبدل شويه. الخبزي غاردي الخبزي كي راه فايض. ندير خبزي في الصينيه وساي وجدتهم ومرقتي راها طيب. قطعت البطاطا، الزيتون راهي قارع، كفته وجدتها هي قارع غير طبقيها انكور 2 مينوت ونطفي عليها. تزكي وتعاود. قلنا لك صاي حتى الغالي مسكينه روحي حليني، روحي حليني يا خايتي، رانيك من الصباح وانا ناكل في روحي. فوالا هذا خليه منا. ونجيب هذا اللي درت له شويه زيت ونغطيهم، نخليهم يطلعوا شويه ونديرهم يطيبوا. الكاطو الاخر يبدا يخرج، كي يخرج الكاطو هادو يدخلوا. فوالا اي نقولهم اش طالع. انا نوريكم مرقتي كي خرجت. شوفوا جات شابه. الله الله الله. اللحم الغامي المهدى ما نبغي اللحم الغامي طيب. جات السمش، جات شابه. ما نزيد فيها لا ما لا والو. من النهار الاول واحد يدير المانيشان باش ما تصمتش الماكله. نزيد الكفته هي بصح دوك ما نبلع عليها ما والو. نخليها غير طبخه ولا زوج باش نزيد البطاطا ونزيد الزيتون امام طون باسكو ما تشتش. هاني زدت البطاطا وزدت الزيتون، خليتها طبخت واحد 5 مينوت وعاود زدت البطاطا وزدت الزيتون. ايوا صاي ما نزيد والو، نخليها طيب. لم سوالحتي، لم خرده، لم هاد الصوالح كاع. الخبز ها هو راه يطلع، الخبز ها هو راه درك يطلع. ندير له شويه ان بو دو جون دوف ونزيد له لي غران. راهم عندي لي غران، شنزيد له عندي لي غران دو تورنسول، عندي لي غران دو شيا، ونزيد هذا، نزيد له لي غران دو تورنسول ونزيد له لي غران دو شيا باش يجي شباب، يجي صحي ويجي شباب. الطابليه ما نتفاهموش، وكان هو الطابليه ما نبغيهاش، ما عندي ما جنب الطابليه. طيب كيما هكا كلشي بخب، كلشي مرفود، كلشي نقيش. ندير بها انا الطابليه، شنو ندير بها الطابليه اختكم؟ درت كوتشوال، درت كوتشوال. انا نلم صوالحي لي في المخرده تاعي. ها هي لي شوكولا اللي درتها، درتها كيما وريتكم. ها تجي كيما هكا.
ها واجده. ها هو كاطو يا سايطاب. ندير الخبز يطيب. ندير بوزيسيون فورميل. فوالا ها ريغاردي بوزيسيون فورميل زعما تاع الخبز ونخليه يطيب. اوكي دوك نزيد لا بلاك الاخرى. ها المرقه طابت، غادي نزيد معاها خليتها غير شويه تتجمر، نزيد شويه قزبر هكا. بعد نوريها لكم في صحن التقديم. ها ماء كملنا بها. فوالا مرقتي طابت، ماء كملنا بها. فوالا لا شو ان تران دو بريباري نشرها منا. جي في une salade. هيا شوفوا خبزي كي طاب صاي. هيا ها انا ندير حركني، انا نديره فورميل. فورميل هو تاع الخبز يصغر تو سيل. جيتان شوفوا كي يجي شباب. ها هو طاب من التحت. ها اي انا ما نعرفش ندير الخبز. انا ما نعرفش ندير الخبز يا خياتي، قولي لي دبري وين نحطيه. فوالا ها هو الخبز. هذه زعما شريتها بصح تو سون لا شارع. فوالا نديرها هنا. هادو درتهم بلي غران دو شيا، وهادو درتهم غران تورنسول وغران دو شيا. درت شويه دهان، شويه ان بو جون دوف وشويه حليب. فوالا هذا خليه هنايا يبرد. فطوري راه طايب، الي ميدي موان 10 مازال الحال. جي بريباري لا كريم شانتيي اللي درتها تبرد. لا جو في كومونسي ما ديكوراسيون فيت في قدام الفطور. هنا درت شويه حليب شويه ليد كونسونطري. بالك ندير شويه شوكولا. شوف راه عندي شوكولا فاكولتاتيف، سي با يبغى يدير يدير، سي با اوبليجي. ندير لا دوزيام. ها نفخها هكا شويه، سي بلو براتيك. بكري كنت ندير بالبانسو تجيني شويه غبينه. كي راني نشوف اليوتيوب ونتعلم، انا شو با اون باتيسيير. ها داخل تبغي ديري دي فروي هكا، فروي كاراميليزي، ديري دي فريز، دي زابريكو اون سيرو، دي بوار. البارح اللي درت فيها لي فريز ودرتها فيها لي بوار. اي بصح اليوم ما بقاليش. نزيد كيسه. شكون جا عندنا خيي؟ كيف بس الله يبارك سيدي احمد جا. فوالا راني كنت حبس باسكو صونت الباب اون اوبليجي فوار خويا جا. اي انا كنكمل معاكم كاطوي باش نحط لهم الفطور. ابخي غادي كاع يتغطى بالكسمون، غادي كاع يتغطى بالشوكولا غابي
que j'ai fait avec vous. هذه غوسيت تاع وليد. انا نتبع بزاف لا غوسيت وليد دير لي غاتو سامبل وديرهم شابين وناجحين اون جينيرال. انا دائما ندير غوسيت تاع وليد. هذه شفتها عندها هي راني ندير كيفها وتنجح لي تخرج شابه. الكاطو قطعتها على 3. ولا جينواز راني وريتكم كي درتها ساهله مالها ماشي مالها ديك الشيره مالها. لا جينواز 150 غرام 5 œufs في درجه الحراره نابورت كو à température ambiante. راك العربيه تلفناها حي عليا. فوالا زيد شويه. درجه الحراره درجه الغرفه température ambiante 5 œufs 150 grammes de sucre 150 grammes de farine une pincée de sel la extrait de vanille ولوصله لنبي كي هطيب. لا كريم شانتيي تاني درت 150 غرام دو كريم شانتيي 200 مليلتر دو لي فروا طلعتهم جي رابي كيما وريتكم كي يسموه. ان بي ماشي ما عنديش ولدي عنده وخلاه في داره وين كان يسكن افون باري. كي ولا للدار عندنا هنا نص تاع صوالحه ما جابهمش باسكو هو خدمته يخدم في ليفينمونسيال في لا فيديو كيما هاك. نزيد معاه شويه. عندي كراميل هذا بالك ندير هكا من الفوق. هذا كراميل ترانسبارون. نزوق نكمل هنايا ايا ونديرها تبرد باسكو نحط الفطور لوليداتي. هذا غير تاع الدار هذا غير فطورنا تاعنا ما فيش ما. هذا غير قاطو لولادي بور لو غوتي. ها هو فطورنا لي في ها هو فطورنا. ها الخبز fromage comme d'habitude salade. ايا جي بوزي ما طابل. السميشه برا شنقول لكم راني بلعت ان بلي فولي على خاطر السمش واحد السميشه عاد تشوفوها داخل السمش. هاي دوك نلغالهم خويا جاي يفطر معانا. ايا ها شوفوا الطبق تاعنا بالبطاطا خوديه توبينومبور والزيتون واللحم. ما شهيتكمش خياتي ونتمنى تقبلوا عليا. عندكم اقتراحات انا موجاكسبت تو. ولا هذه هي طاولاتي البسيطه اللي وريتها لكم مع هذه السميشه الجميله. ونقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. تهلوا في رواحكم. اي لا بروشين فوا عاونوني ودعموني. راني عاد جديده راني كي قال لك هاو ضيفوني بن عمي عندكم وديروا لي لايك دي بوس كوم سا با كوم سا. عاونوني بلي لايك عاونوني بلي جيم بارطاج. ايوا وانا تانيك جو في فو مونطري بلان دو شوز انكور. لا دوك نخرجوا بالسياسه نديكم معايا اون فا سورتير سو برومني. الحر شباب نديكم معايا نحوسوا. ايوا نقول لكم تهلاو في رواحكم. اي بي على بروشين ان شاء الله. شوفوا السميشه شوفوا يلا الله يبارك. شوفوا السمش كراها شابه اليوم الحال شويه بارد من السمش. فوالا جو فوز امبراس توس اي توت ونقول لكم على بروشين فيديو. بيزو شويه مسمان. حامي كاساتاي. انا ما نبغيش قاطع نبغيه ليجي ما نقدلاش كيكون قاطع بزاف. اي بي اون فا كوبي لو غاتو.
وين الست. فوالا ها فوالا لي زيتاش باينين. راه مع خليته درته الصباح اجلي ليسي توت لا جورني يلي بيان امبيبي، راه شرب غايه لا كريم. فوالا ها. وان شاء الله يا اختي اني درت هذا الكاطو على واحد المتتبعه اللي بغات نديرها نوريه لها، ان شاء الله يعجبك وان شاء الله انت طون كاطو يخرج خير من تاعي. روعه.